ورحمة الله تعالى وبركاته. هنبدأ كورس جديد اللي هو كورس الثوركس، جهاز ثوركس الصدر، وهنشتغل معاه الجهاز القلبي التنفسي إن شاء الله. هنبدأ بالثوركس اللي هو الصدر من برا. فالثوركس ربنا لما جه خلق الثوركس أول حاجة خلق البون، خلق البون ومعاها الكارتريج، ومع الكارتريج في شنو؟ في المسلز. طيب يعني الثوركس مكون من بونز، كارتريج، مسلز. هنيجي نفصل فيهم واحدة واحدة. هنبدأ أول حاجة بالبون. The bone of the thorax اللي هي بنسميها thoracic cage. البون البون والكارتريج مع بعض بنسميهم thoracic cage. هنيجي نشوف البون، بعدها نيجي نشوف الكارتريج والمصل. الثوراسيك كيج اللي هو مكون من البون والكارتريج، الشكل بتاعه كونيكالي شيب، شكل مخروطي، شكل مخروط كده. فيه فتحة تحت وفتحة فوق. الفتحة تحت بنسميها الاوتلت، والفتحة الفوق بنسميها الانلت. يعني عنده اوتلت وعنده انلت. عنده جدران امامية وجدران خلفية وجدران اطراف لاترال. فعنده anteriorly بنلقى فيه بون واحد بنسميه الاستيرنم، عظم الغص. وخلفيا posteriorly هنجي نلقى في الفيرتبرا، الثوراسيك فيرتبراe. وعددها كم الثوراسيك فيرتبرا؟ عددها 12 ثوراسيك فيرتبرا. طيب اما لاترالي هلقى شنو؟ هلقى الريبس، الضلوع، الريبس بلس الكارتريج المرتبطة بالاستيرنم والريبس. فالريبس نسبة ليها بنسميها كوستال. يعني لما نجي انسب للريبس بسمي كوستال، فبسموها استيرنوكوستال كارتريج او الكوندر الكارتريج، الكوستال كارتريج. طيب الكارتريج تربط بين الاستيرنم مع الريبس. ما في ضلع مرتبط مباشرة مع الاستيرنم، لازم يرتبط اول حاجة بكارتريج حتى بعدها يجي يرتبط بانه بعظم الغصن اللي هو الاستيرنم. هنيجي نشوف واحد نفصل فيه. thoracic cage مكون من anterior في الاستيرنم، posterior في الثوراسيك فيرتبرا، ولاترالي في الريبس والكوستال كارتريج. الريبس عددها 12 والكوستال كارتريج عددها 12 برضو. كوستال كارتريج 12، اي ريبس عنده كوستال كارتريج. ايفن ال 11 وال 12 هنتكلم عنه بالتفصيل بعد شويه ان شاء الله. طيب anterior قلنا في الاستيرنم. فالاستيرنم it is the anterior bone of the thoracic cage. ده اوضح معلومه. لما نيجي اتكلم اقول للصدر بقول الثوركس بالاكس، لكن لما نيجي انسب ليه او اقول الحاجه دي فيه بقول الثوراسيك كيج بدي suffix. بالنسبه للبلفيس برضو، البلفيس في نهايته اس، لكن لما نيجي انسب له بقول البلفيك بالسي، اس وسي. هنا ثوراسيكس اكس، بعد ده بيجي بنسب بالسي. طيب المهم لما فالاستيرنم it is anterior bone of the thoracic cage. الشيب بتاعه دقة اللي هي العود بتاع السكين بتاع الخنجر، بيشبهوه بعود الخنجر، شكله كده. الخنجر بيركب فوق كده زي العود بتاع الخنجر او بتاع الخنجر. دقة الشيب بتاعه دقة شيب. It is formed by 3 bone، مكون من 3 عظام، عظم فوق وعظم في النص وعظم تحت. العظم الفوق بنسميه المانيبريم ستيرناي،
بنسميها المانيبريم، والجزء في النص بنسميه البودي اوف ذا ستيرنم، والجزء التحت بنسميها الاكزايفويد بروسيس. فالستيرنم it is formed by cerebrum, manubrium sterni, body oxaphoid process. The manubrium sterni الجزء اللي فوق ده المانيبريم شكلها quadrangular in shape، شكلها مربع quadrangular in shape، شكلها مربع. عندها superior border inferior border two lateral border زي السبورة دي. عندها superior border و inferior border و lateral border. A superior border of the manubrium sterni has a notch، فيه notch، فيه حفرة بنسميها الاسترنال notch. حفرة. وعندها اسم تاني لأنه هنا الجوجولار فين بيجي ماري بنسميها برضه الجوجولار فين، الجوجولار نوتش. عندها تو نيم يعني jugular notch or sternal notch or suprasternal notch. اللاترال بوردر فيهم فاسيتس اللي هو سطح عشان الفيرس ريب يجي يرتبط بيه، بنسميها فاسيت فور ذا فيرس ريب. اللور بوردر او الانفيريور بوردر فور articulation of the body of the sternum. في جوين بنسميها مانيبريو ستيرنال جوين اللي هي جوين نوعها secondary cartilaginous joint لأنها قاعدة في الميد لاين. all the joint in the midline عبارة عن secondary cartilaginous joint except the atlantio-occipital joint and the exactosternal junction lacer joint. طيب المهم حاليا نتكلم عن الكلام ده. نيجي نفصل. تاني عنده anterior surface و posterior surface. الانتيريور surface are smooth. البوستيريور surface for articulation of the muscle. المصل اللي بتجي ترتبط في البوستيريور surface اللي هي الاستراب مصل، اللي هي المصل اللي عامله استراب للثايرويد، اللي هي ستيرنو ثايرويد ستيرنو هايويد مصل. المهم عنده انجل زوايا، انجل 4 انجل. 2 انجل superiorly and 2 انجل inferiorly. ال 2 انجل superior انجل دي عشان يجي يرتبط بها العظمة المشهورة اللي بيسميه الكلافيكي الترقوة. في جوين مشهورة بنسميها كلافيكيلو ستيرنال جوين او ستيرنو كلافيكولار جوين اللي هي جوين بين ستيرنم and كلافيكي. هنا برضه في الكلافيكي. طيب اما هنا اللور انجل دي بيجي بيرتبط بيها السكندري، فالسكندري نصه بيرتبط في الانجل دي ونصه بيرتبط في البودي دي. يعني السكندري الفاسيتس بتاعته نصها في المانيبريم ستيرناي ونصها في البودي. فبنلقى انه في الانفيريور انجل هنا بنلقى الابر هاف اوف ذا فاسيتس اوف ذا سكندري اللي هو الجزء الفوق من الفاسيت بتاعت السكندري. حتى هنا انا ظاهر راسمه دي المانيبريم ستيرناي. ده المعلومات المهمه في المانيبريم ستيرناي. نقول سريع it is quadrangular in shape, has superior border, inferior border, 2 lateral border, superior angle 2 و 2 inferior angle, 2 surface, anterior surface, posterior surface. superior border فيها نوتش مهمة بنسميها supra sternal notch أو jugular notch أو sternal notch، واحد ما فرق. اللاترال بوردر فيها facet for the first rib. اللور border for articulation of the body of the sternum. السوبيريور angle for articulation of the clavicle في joint بنسميها sternoclavicular joint. الانفيريور angle for articulation of the second rib. فالانجل دي هنا بتعمل حاجة بنسميها angle of Lewis. الانجل اوف لويس
اللي هي دي الانجل الانفيرور انجل اوف ذا manubrium sterni او الجنكشن between the body of the sternum and the manubrium sterni. Junction between the body of sternum and manubrium sterni called angle of Lewis. طيب يا بطل نيجي نشوف البودي اوف ذا ستيرنم. البودي اوف ذا ستيرنم عنده superior border و inferior border وبرضه lateral border. عنده anterior surface و posterior surface. superior border for articulation of the manubrium sterni. inferior border for articulation of the xiphoid process. lateral border for articulation of the ribs. يعني ribs من السكن لحد السبيل. يعني فيه second rib الثيرد الفورث الفيفث السكس والسفن ريب او السفن كوستال كارتريج اللي هو قلنا الريبس ما بترتبط مباشرة مع الكارتريج لكن عشان الموضوع يكون ايزي يعني. السفن ريبس نصه بيكون في البودي والنص التحت بيكون في الاكزافويد بروسيس. اما ال8 وال9 وال10 الثامن والتاسع والعاشر ديل بيرتبطوا ببعض عشان هي يرتبطوا بالسابع. يعني ما بيرتبطوا مباشرة بشنو؟ بالستيرنم. خلينا نوضح. طيب superior border for articulation of manubrium sterni, an inferior border for articulation of the xiphoid process, a lateral border for the fifth from the second to 7 ribs. طيب الانتيريور سيرفيس والبوستيريور سيرفيس. اصلا البودي ده كان عباره عن 4 عظيمات، 4 عظام اتقاموا يتوصلوا مع بعض بيجوا يسموهم البودي. بيقفلوا تماما، بيحصل لهم فيلو اوسيفيكيشن في عمر 25 سنه. يعني في عمر 25 سنه بيكونوا حاصل لهم فيلو اوسيفيكيشن. ده المانيبريم ستيرن، ده البودي اوف ستيرن. الانتيريور سيرفيس سموث. اما البوستيريور سيرفيس الانتيريور سيرفيس دي بترتبط لي فيه عضله اسمها البيكتوراليز ميجر. يعني البيكتوراليز ميجر عندها الهيد تطلع من الستيرن اللي هي كان عندها ستيرن كلافيكولار هيد. طيب ستيرن كوستال هيد. طيب بالنسبه للبوستيريور بوردر، البوستيريور بوردر في عضلات تيجي تمسك فيه اللي هي الانترنسيك ماسل اوف ذا ثوركس ومعاهم ليجامنت اللي هي بنسميها superior pericardial ligament و inferior sternum pericardial ligament. هذا ينفصل فيه ما شديد. اهم شيء تعرف لي انه في الريب في البوردر بتاعته فيه شنو. طيب بالنسبه للاطوال انا قبلك نسيت اقول الطول بتاع المانيبريم ستيرناي اللي هو بنقول 2 في 2. يعني 2 انش الطول بتاعه 2 انش وقابل لي ورا كم فيرتبرا. يعني قصاده ورا كم فيرتبرا 2 فيرتبرا. الثالثة والرابعة. الأولى والثانية ما معه. يعني الأولى والثانية ما بيقابلوا ريبس. ما بيقابلوا الستيرنم. يعني هنا فوق والستيرنم كأنه الثوراسيك كيف جاي نازل كده. فده الستيرنم ودي الفيرتبرا. فبنيجي نلقى انه المانيبريم ستيرناي بتقابل بوستيريوري الثالثة والرابعة، الريبس الثالثة والرابعة. بنقول 2 في 2 2 انش في 2 فيرتبرا. اما البودي فالبودي بنقول 4 في 4 انش. الطول بتاعه 4 انش لكن بيقابل له ورا كم فيرتبرا 4 فيرتبرا 4 فيرتبرات. بنضيف لهم نص عشان يكونوا 4 ونص. فبنلقاه الخامس والخامسة والسادسة والسابعة والثامنة ونص التاسعة. ده منو؟ ده البودي. الإكزافويد بروسيس بيتقابل نص التاسعة التاني. ده بالنسبة للستيرنم مقابل الفيرتبرا اللي وراه. يعني قصاده كيف الفيرتبرا 2 في 2 و4 في 4. سهل ما صعب. الإكزافويد بروسيس دي البروسيس التحت دي. It is a spine process. يعني بروسيس زي الشوكة directed downward ومرتبطة فوق مع البودي اوف ذا ستيرن. بيحصل لها فول اوسيفيكيشن في عمر 40 ل 60 سنة. يعني هي it is remaining cartilage لحد العمر ده. يعني بيكون شكل cartilage لحد العمر ده. بعد ده بيحصل لها فول اوسيفيكيشن وبتبقى بون. عشان كده الجوين بتاعتها مع
بعد body of the sternum ما بنقول joint، ما بنقول exipho-sternal joint، دي غلط، في كتب كاتبه كده غلط، بنقول exipho-sternal junction، لأن الاتحاد أو الارتباط بتاع البون مع الكارتريج بنسميه جنكشن. فتعريف الكارتريج فتعريف الجوين بيفصل it is a meeting between the two bone، يعني ارتباط two bone ده بنسميه joint. أما the meeting between the cartilage and bone بنسميه junction، ارتباط. ده بالنسبة للستيرن الفيرتبرات الفقرات عددهم 12. وطبعا نحن عندنا قاعده في الاناتومي اي حاجات كثيره بنيجي طوالي بنعمل لها كلاسيفيكيشن تصنيف. فهذول 12 حاليا نعمل لهم كلاسيفيكيشن، فقمنا قسمناهم الفيرتبرا ديل قسمناهم لتيبيكال فيرتبرات مطابقات وايتيبيكال فيرتبرا كده. طيب قبل ما نبدا التيبيكال وايتيبيكال نشوف الجنرال ستراكشر اباوت ذا فيرتبرا. يعني فقاره لازم تكون فقاره، لازم يكون فيها حاجات معينه عشان لازم تكون فقاره. الكلاسيفيكيشن بتاعها طبعا شنو؟ irregular bone والستيرنم flat bone. irregular دي الفيرتبرا والستيرنم flat bone. طيب عندها بودي وارش وغوز، دي الفيرتبرا formed by body and arch. الارش بيحصل له والديفرنشيشن بيحصل له ديفرنشيشن عشان يديني تو بروسيس وسباين شوكة، تو بروسيس وسباين. البروسيس بيمشي بالعرض بنسميه ترانسفيرس بروسيس، وده السباين الشوكة، ده السباين. أما ده البودي between the، يعني بالي قلنا في body وفي arch. between the body and the arch هنا بيكون في foramen حفرة بنسميها الفيرتبرال foramen. هتكون وين؟ هتكون هنا vertebral foramen اللي هي بتكون between the body and the arch. طيب between the transverse process and the spine في درع هنا، درع حاجز، درع بنسميه اللامينا، درع لامينا. بيجي برضه في شنو؟ لامينا، يعني between the transverse and spine، transverse process and spine زي اللامينا. طيب between the transverse process and the body هنا في حاجة زي الحزوة بتاعت الحصان بنسميها pedicles. هنا في pedicles وهنا في لامينا، the spine the transverse process ده body. طيب السؤال بيجي من الامتحان كيف يعني؟ بقول لك between the transverse process and spine there is lamina transverse كده، الإجابة هتكون لامينا. between the transverse process and the body there is pedicles، ده body. between the body and the transverse process pedicles ما يغشك يعني. طيب between the spine and transverse process lamina. between the transverse process and transverse process يعني between the two transverse process بيجي بلقى منه الحياة دي كتير، فبقول البودي وبسكت البودي، يعني between the transverse process البودي. طيب او ممكن اقول السباين، يعني يقول لك كده في البيست ما هيقول لك لامينا معاهم يعني من ضمن الخيارات. فدي general information about the vertebra، يعني عندها body وارش، غوص. الارش بيتميز عشان يقوم شنو؟ يكتلي ويديني تو ترانسفيرس بروسيس وسباين. طيب في حاجة في إضافة، الارش ما فيه الحاجات دي، بس لو رسمنا الفيرتبرا من لاترال في اللاترال فيو بنلقى انه ده البودي وده السباين، دي الشوكة. الترانسفيرس بروسيس ما حتظهر معي، فأنا ححتفظ بمحلها بشنو؟ بدايرة بس، يعني هنا جاية ترانسفيرس بروسيس. بلقى انه في بروسيس 2 طالعات لفوق عشان يمسكن في الفيرتبرا فوق، بروسيس 2 نازلات لتحت عشان يمسكوا في الفيرتبرا تحت.
ديل بنسميهن articular ارتباط بروسيس. ديل فوق وديل تحت، ديل برضو articular بروسيس، لكن ديل فوق بنسميهم superior articular process، والاثنين ديل تحت بنسميهم inferior articular process. يعني في two superior articular process and two inferior articular process. يعني بالمختصر الفيرتبرا مكونة من body وarch. البودي directed anteriorly and the arch directed posteriorly. الارش بيتميز عشان يديني spine transverse process between lamina between the transverse process والbody في pedicles between the arch and body في foramen بنسميها intervertebral الvertebral foramen. في الارش برضه في superior articular process و inferior articular process. طيب البودي غير ده فيه بيتميز بانه بالنسبه للثوراسيك بانه فيه فاسيت اسطح للتمفصل بنسميهن facets for articulation of the ribs او ribs facets يعني دي الاسطح بتاعت منه بتاعت الريبس. طيب الضلوع يا بطل عددهم 12 بير زوجي بجاي وبجاي. الاستيرنم كان فردي والمانيبرا والفيرتبرات فردية لكن الريبس زوجيات، ف 12 بير يعني عددهم كلهم 24. مقسمينهم برضو اي حاجات كثيرة لازم نقسمها، يعني مقسمينهم لتيبيكال واتيبيكال من حيث ارتباطهم بالفيرتبرا. يعني اي ريب تيبيكال الفيرتبرا بتاعته تيبيكال، واي ريب اتيبيكال الفيرتبرا بتاعته اتيبيكال. طيب اما بالنسبه اللي هم التيبيكال من 3 ل 8، اما الاتيبيكال اللي هم 1 و2 و9 و10 و11 و12 ده الاتيبيكال. طيب بالنسبه ده كلاسيفيكيشن، يعني في زول جه مسكهم according to articulation with the vertebra صنفهم لتيبيكال واتيبيكال. في زول ثاني جه صنفهم according to articulation with the sternum، قال لا انا اصنفهم على حسب ارتباطهم بالستيرنم، وقام صنفهم لريبس مرتبطه مباشره بالستيرنم وريبس مرتبطه بالستيرنم لكن ما مباشره وريبس ثاني عايمه ساي، فصنفوه لترو حقيقيات وفورس كاذبات يعني مو متصلات ماخذات شارع للفه، وفلوتينج عايمات يعني ترو ريبس. والترو ريبس دي من 1 لحد 7، وفورس والفورس دي منهم 8 و9 و10، والفلوتينج ريبس دي منهم 11 وال12. دي بالنسبه لشنو كلاسيفيكيشن اوف ريبس. لكن بالنسبه للشيب بتاع الريبس شكله كيج، عشان كده ده بيسموه ثوراسيك كيج، يعني شكله شكل ارش. عنده هيد، عنده تو اند، يعني الكلاسيفيكيشن بتاع الريبس انه هو لونج بون طويل، فاللونج بون دايما عنده نهايات. يعني خصائص اللونج بون انا عندها تو نهايات، يعني عندي ان ارش بود شافت، يعني تو اند وشافت. لو قلنا مثلا ده الريبس، القلم ده الريبس عنده نهايتين وعنده شافت. النهايه دي لو كان الريبس قاعد anterior posterior النهايه دي تكون anterior end و posterior end، لكن لو كان قاعد transverse بتكون medial end و lateral end. لو كان قاعد vertical بيكون عنده superior end و inferior end. الريبس قاعده كده مغوصه، يعني عندها anterior end و posterior end. الانتيريور end of the ribs يعني دي الريبس عندها anterior end عندها posterior end. الانتيريور end كاب شيب، شكلها شكل شنو؟ شكل الكوز، كاب شيب، شكل الكاب يعني مجوفة كده، مجوفة زي القلم، زي الغطاء بتاعت القلم ده، عشان يجي الكارتي يخش فيها جوا عشان يرتبط.
اما البوستيريور اند فيها هيد وانجل، هيد وانجل وتيوبركل، فيها تيوبركل نتوءات هنا عشان العضلات، يعني هيد انجل زاوية تيوبركل. تيوبر معناه نتوء، كل صغير، فتيوبركل وانجل وهيد. الهيد فيه تو فاسيتس، تو اسطح، تو فاسيتس. الفاسيتس الاثنين دول عشان يمشي يرتبطوا بمنو؟ بالفاسيتس الموجودة في الفيرتبرا. لكن يعني دي الفيرتبرا، دي الفيرتبرا قلنا عندها تو فاسيتس، والهيد عنده تو فاسيتس. الناس متخيلة ان الفاسيتس دي تجي ترتبط بالفاسيتس دي، لا. السوبيريور فاسيتس اوف ذا ريبس تجي ترتبط بالانفيريور فاسيتس، والانفيريور فاسيت ترتبط بالسوبيريور فاسيت تحت الفيرتبرا الثانية. يعني الريبس بيرتبط بتو فيرتبرا ما بفيرتبرا واحدة كده. مهم. ودي الانجل وهنا بكون في التيبيا. بالنسبة للشافت يعني دي البوستيريور اند ودي الانتيريور اند. بالنسبة للشافت، الشافت فلات يعني مفلطحة زي البتاع دي، فلات. عندها anterior surface و posterior surface. يعني يدي دي نعتبرها الشافت بتاع منو؟ بتاع الريبس. فعندها outer surface، surface لبرا، و inner surface، surface داخلي، لأنها قاعدة كده outer surface و inner surface. الاوتر سيرفيس والانر سيرفيس ده بدأ ترتبط فيهم الانتركوستال ماسل، العضلات يعني، اللي هو عندها superior border، سوري، عندها اوتر سيرفيس وانر سيرفيس، superior border وانفيريور border. السوبيريور بوردر ده بدأ تحمل فيه انسيشن العضلات عليه ينفصل فيهم، لكن الانفيريور بوردر اوف ذا ريبس، يعني ده الريبس، ده الشافت بتاع الريب كده، superior border inferior border outer surface وانر سيرفيس. في الانفيريور بوردر بتاع الريبس ده بنلقى فيه جروف، يعني الريبس لو جيت شفته من جوه بتلقى عامل كده، كأنه شفناه شنو؟ قصينا مثلا ده الريبس، قصيناه وجينا عيننا من جوه هنا، بنلقى انه تحت فيه جروف. الجروف ده قاعد تحت الريب قلنا بننسب لها زي كوستال، والحته دي والبتاع ده قاعد تحت للريب، فهنسميه صب معناه تحت، سبكوستال جروف، سبكوستال جروف. السبكوستال جروف بتجي تمر به الارتري والفين والنير، بنسميه فان. الفين والارتري والنير، الفين بيكون لجوا والارتري في النص والنير لبرا، بيزالوا مني الترتيب بتاعنا تحفظوهم بكلمة فان. الحاجات دي كلها مع بعض بترتبط عشان تديك الثوراسيك كيج.